سحر يلا كمان ثانية بس. دوري ثانية بدنا نصور. شو بهون؟ Guys هلا خلصنا كل شيء please. Okay سحر، نحن رح نبلش معك close ups على وجهك. So خليكي very relaxed وعادي ما تعطلي هم، الكاميرا بتتحرك معك. Okay guys يلا يلا roll camera and action سحر. يا مدام هي يا طولان شو عم تعملي؟ سحر شو بكي، روقي شوي، ما بدها هالقد، قاعدين على ال set. ما فيني روق، ما فيني روق لانه هي ما شغلتي، شغلتكم. طيب okay هلا بناخذ break، روقي شوي. يلا فورا. كمان يلا 10 minutes break guys. نضارتي please. سحر ما فينا هيك. لا مو ما فينا هيك، مو انت اللي بتقرر. كمال انت شغلتك تروح تقول لهم لا تصور. ماشي ماشي، بس انه جاي تاخذ سيارتها الجنوب. هي انت ايمن، اسمي ايمن. Guys please guys، ما حدا يقرب علي ولا يصورني غير الكاميرا الاساسيه لو سمحتوا. Okay بس انا بصور behind the scenes. Okay فيك تعمل اللي بدك اياه، بس مو انا وعم باخذ break. Break؟ اي break؟ شو ان شاء الله شايفني تحت الشمس جاي على بالي كثير اتسلى؟ Okay بس مش انه هالشيء اللي متعب يعني. Anyway الصور كثير حلوين، ليكي انه طبيعيه بلا بوزات، طالعه حلوه. اعمل يلي بريحك، بس مو انا وقاعده عم ريح راسي. على راحتك، رح اقبض بكل الاحوال.